السلام عليكم اخواتي، ان شاء الله تكونوا بخير. كاين بزاف هنا في اليوتيوب طلبوا مني اسم الانستغرام ديالي. هذا هو الانستغرام تاعي، هاكو تشوفوا le signe تاعي من الفوق، هذه هي، ومن الفوق مكتوب امينه-cuisine 1. هذا هو في الانستغرام، راني نحط كل يوم يومياتي، وصفات، كل شيء يعني جديد كما راكم تشوفوا. نحط فيه دائما دائما جديد من وصفات، تدابير، روتينات، كل شيء في تلقاوه هنايا في الانستغرام، حتى مع تاني في ستوريات. لهذا اللي حبت يعني تتابعني تدخل هنايا تابعني في الانستغرام، و parce que اليوتيوب ما قدرتش نحط لكم الرابط لانه اليوتيوب ما يقبلش روابط. وايضا تابعوني هنايا في الانستغرام، لانه اليوتيوب عارفين يشد وقت ويشد يعني كثير مجهود ووقت في مونتاج، ولازم فيديو طويل وكامل. لهذا انا يعني لضيق الوقت ماذا بيا اني نكون هنايا دائما حاضره معكم في الانستغرام مع فيديوهات قصيرة ومتنوعة ومفيدة في نفس الوقت. شكرا لكم.